زهقتي من طرطشة الزيت وقلي السمك؟ طب تعالي بقى معايا الفيديو النهاردة. هنعمل شوية رز حبة وحبة مفرفرين كده يستاهلوا بقك انتي وولادك، وكمان هنعمل صينية سمك في الفرن جميلة وسهلة وسريعة جدا ومش مستاهلة اي مجهود. تنفعك لو عاملة دايت بقى، او انتي بتحبي الحاجة تكون خفيفة، او حتى ولادك مش بيحبوا السمك المقلي. لو انتي او حد من ولادك مش بتحب السمك المقلي يبقى الوصفة دي ليكي. انا معايا هنا سمك مكريل، انا كنت منضفته قبل كده معاكم في فيديو قبل كده، فعشان كده انا مرضتش اطول الفيديو واعيد عليكم التنظيف تاني. والخلطة بتاعت السمك معايا فلفل بارد، فلفل حامي، ليمونة، ومعايا هنا كمون وكزبرة وشطة وكركم على كاري وملح وثوم مفروم. هبدأ ان انا احط كل الحاجات دي معايا في الكبة وافرمهم فرم ناعم جدا. والوصفة دي بقى بتحب الليمون، انا هنا عندي ليمونة واحدة والحمد لله كانت هي اخر ليمونة عندي، لكن لو انت عندك ليمون اكتر حطي 2-3، مش هتقولك لا، كل ما هتزودي ليمون كل ما يبقى طعمها احلى. انا هنا كنت في الكبة بصيت عليها لقيتها ان هي عايزة تاخد فرمة كمان، فعدت عليها فرمة كمان علشان كل ما تبقى الفرم بتاعها ناعم كل ما هتشرب السمك، هيشرب التتبيلة ويبقى طعمه احلى. وبعد ما تاخد الفرمة الكويسة هكون محضرة عندي هنا طماطم وفلفل مقطعهم شرايح، وهقسم التتبيلة. الجزء الكبير طبعا هحطه على الطماطم والفلفل واقلبه تقليبة كويسة اشربهم التتبيلة الكويس، والجزء الصغير هتبل بيه السمك طبعا او على حسب كمية السمك اللي عندك، فالمهم ان انت تخلي جزء على قد تتبيلة السمك. هتبل السمك من جوه ومن بره بالتتبيله اللي كانت باقيه معايا الصغيره ديت، وهشربه كويس التتبيله بالبهارات اللي فيها. وبعد كده هبدا ان انا احشي القلب بتاع السمكه من الطماطم والفلفل اللي كان عندي. وعايزه اقول لكم ان مع ان السمك ده ما شاء الله سمك مجمد، الا ان بيكون قلبه بيكون مليان بالبطاريخ بسم الله ما شاء الله. وعندي هنا صينيه حطيت فيها نصها من تحت تقريبا الطماطم والفلفل اللي انا كنت مخرطاه، وحط عليه التتبيله بتاعه السمك، وهبدا ان انا احشي القلب بتاعه وارص الفلفل. دي كانت بطارخ السمك اللي كنت بقول لكم عليه. بعد ما خلصت هيتبقى معايا شويه طماطم او فلفل هحطهم على الوش، عشان دول بقى لما هيخلصوا في الاخر هيتحمروا وهيبقى طعمهم في حته تانية احسن بكتير من اللي تحت كمان. حتى الميه اللي نازله من الطماطم والفلفل دي مش هتترمي، ده هي دي اللي هتسوي فيها، اللي السمك يعتبر هيستوي فيها. الوصفه دي انا ما بحطش عليها ولا ميه ولا اي حاجه. طبعا هندخلها دلوقتي الفرن، بس قبل ما ندخل الفرن لازم نمسح الصينيه بتاعتنا علشان ما تتحرقش اي زوايد عليها، واحط عليها نقطه من الزيت وادخلها الفرن. انا هنا دخلتها الفرن وهنعمل مع بعض شويه رز بقى كده حبه وحبه يستاهلوا بقكم. انا هنا كنت محضره الرز غسلته كويس، وكوبايتين من الرز، كوبايه هنزلها تتحمر، وكوبايه التانية ديت بعد ما تتحمر هوريكم هنعمل ايه. حطيت هنا زبده وزيت. جربت قبل كده ان انا احط زيت بس كان الرز بيحجر جدا معايا، فحطي مكعب زبده مع الزيت هيخلي الرز مفرفر طول ما انت بتحمريه. وهنا الرز التاني اللي هيتحط في الاخر حطيت عليه معلقه من الملح، ومعلقه صغيره او معلقتين صغيرين من المرقه. انا طبعا بستخدم المرقه البودر ديت لان هي بتبقى احسن بكتير من المرقه المكعبات ما بتدوبش وبتتحرق معايا خصوصا في الرز، لكن الفوريه دي بتدوب في ساعتها. وهنا بعد ما الرز يوصل معايا للون الذهبي الجميل دوت بوطي النار علشان ما يتحرقش، لان في الحاله ديت بتبقى الحله سخنه جدا. وبنزل بالرز اللي متبهر معايا بالملح والمرقه واقلبهم كويس مع الرز اللي اتحمر، وبعد كده بنزل عليهم بالميه. خلي بالك الرز ده بيحتاج شويه زياده من الميه، لان الرز المتحمر ده بيبقى ناشف سنه عن الرز الابيض العادي. فانت هنا بعد ما بتحطي الميه بتزودي مثلا ربع كوبايه على المقدار الميه بتاعتك. كوبايه الرز بتاخد كوبايه ميه، فانا هنا كان عندي كوبايه رز ابيض فحطيت كوبايه ميه، وكوبايه رز محمر فانا حطيت كوبايه وربع ميه، يعني تقريبا اخد كوبايتين وربع من الميه. والرز ما بيتقلبش خالص غير بعد ما بيتشرب. وهنا صينيه السمك بتاعتي بعد ما طلعت من الفرن، الزيوت اللي هو كان انا كنت حاطه عليها اللي نزلت منها حطيتها على الوش ودخلتها تحت الشوايه واخدت اللون القمر ده. لو انتي وصلتي لحد هنا معايا في الفيديو اعملي لايك واشتراك علشان يوصلك كل جديد. باي باي.